القلعة منظر رهيب، مسجلة بمنظمة اليونسكو للتراث العالمي. يعني هذا المكان مكان قديم جدا من العصور الوسطى اللي بنوه الرومان، الإمبراطورية الرومانية. هذه كانت لأحد القياصرة الكبار الرومانيين. اسمه هالطول يا رجل، والله العظيم بدك 5 أيام تحفظ اسمه. هذه كانت أحد أكبر المعالم العلمانية في العصور الوسطى. الإمبراطورية الرومانية كانت مسيطرة على كل أوروبا، واصلة إلى اسطنبول وما بعد اسطنبول، والوطن العربي تقريبا جزء منه اللي كانت هي سوريا. هذا المكان كان أيضا تحت حكم الرومان، وهذا إرثهم العظيم. تم بناؤه بين عام 1040 إلى عام 1050. ضمن هذه الفترة الزمنية تم بناء هذا الإرث العظيم. هذا المكان مسجل بمنظمة اليونسكو كإرث عالمي وإرث قديم جدا، ومعلم سياحي إلى المعالم الكبرى في هذه المدينة. طبعا هاي المدينة مدينة صغيرة في وسط ألمانيا، فيها من المعالم الكبيرة. الزيارة 7 يورو ونصف لكل شخص. طبعا هين يقولون كيف شلون كانوا يحرثون الأراضي ويشتغلون بالزراعة. كانوا عن طريق الخيول والأبقار والحيوانات بشكل عام اللي قوية، أو الثيران. يعني كانوا يربطون بها الديسك اللي يفلحون به الأراضي ويشتغلون ويزرعون. وبشكل عام كانت يعني مثل كل الزراعات القديمة، مثل ما الناس القديمة كانت تفلح. للآن في ناس تستخدم الثيران بالزراعة بالحصاد والأمور الزراعية. هذه رؤوس السهام اللي كانوا يستخدمونها الرومان. بس هي مصدي هذه من ايمتى يا الله؟ هذه السيوف اللي كانوا يستخدمونها الجيش الروماني الألماني. هلا شنو عيني؟ يعني كانوا يحطونها للمساجين المساكين قبل. هذا السجين هين شكله. هذا مكان وين كان؟ بس انت داك سبحان الله شلون مبنية القلعة، شلون بنوها من حجر. الرومان كانوا معروفين بناء القلاع والمظاهر الضخمة مشان يرعبون بها الأعداء. يعني كانوا مشهورين بالبناء بشكل قوي جدا. الحضارة الرومانية معروفة جدا بالبناء. هاي مبنية من حجر ثقيل. شوف سبحان الله. هلا وهي قاعدة اجتماعات، الشباب كانوا يجتمعون هين. طبعا هذا كلها تابع للكنيسة اللي موجودة ضمن القلعة. بس بالعصر الحديث حاطين تلفزيون شاشة. شلون يبنونها؟ شلون التفصيل هذا كامل اليوم؟ يعني كانوا هم يحسبون حالهم هم أعظم شيء بالأرض، وهم العظماء الكبار، هم قريبين لفرعون. كانوا يشعرون بالعظمة والفخر كان موضوع تأليه بالنسبة لهم، تأليه. لا في حتى هنا أماكن يعني كانوا يلهون بعضهم يعني جدا بشكل ضخم جدا. يعني القياصرة كانوا بالنسبة للناس هم آلهة. يعني هذه الأحجار 100% اللي هم بنوها بأيديهم وحاولوا يرسمون بها أو ينحتون بهذه الأحجار. شوف هذه أحجار 100% من التاريخ. هذه لقوها كلها هنا يعني بآثار. القلعة رمموا منها في قسم، رمموه هم جددوا، لكن هذه بالعصر الحديث يعني. أيوة رمموا، لكن هذه الأحجار 100% من التاريخ الروماني. تفاصيل النحت يعني كانوا فنانين بالنحت. شوف هذه طيور نحتينها، يعني الله العليم كم بقى يظل ينحت بهذه. يعني هسه احنا اذا جيب لنا حجره ما نقدر نسوي بيها يعني حتى لو جزء بسيط مثل هذه، لانه موضوع صعب يستهلك وقت طويل جدا وموضوع صعب حيل. يعني ترى
الناس تفكر العصر القديم انه ترى ما في تطور وما هم الله وكيلك كانوا متطورين اكثر منا بكثير. العصور القديمة أكثر من هسه، متطورين بشكل شوف هاي رهيب أداة جدا. كانوا ينحتون فيها، هذه هي على شكل فاس كانوا ينحتون فيها. صنعوا منها هذه الطاولة بالأداة هذه اللي موجودة. صنعت منها هاي الطاولة في هذه الأداة. هذه أحد الطوق اللي كانت موجودة هين، أو شباك صغير يعني. هذا الشباك الحقيقي اللي بنوه الرومان. طبعا مفقود منه زاوية ما لقوها. الشباك من فوق. هذا الطابق الثاني من القلعة. هذه إذا بيها صليب ما نلبسها. فيها بيها ما نلبسها. أيها الشعب العظيم. القياصرة اللي كانوا موجودين هين ترى قياصرة دمويين بشكل يا لطيف. يعني ناس كانت تشرد، ناس كانت ضايعة، ناس ماتت كثير، دم، قتل أبرياء ما لهم علاقة. يعني كان وضع سيء بنوع. حاطي لك صندوق تبرعات مشان تتبرع. أنا أقول القياصرة بعقلي ما هم بحاجة فلوس. هاي الصالة كان يجلس الملك هناك ويلقي خطاب على الشعب العظيم. والله يعني القاعة جد مبهرة. يعني شوف شلون السقف، شوف يعني شلون الناس القديمة كانت تفكر بالبناء. يعني يفكرون بطريقة مختلفة بشكل عندنا. يفكرون دائما بالعظمة، بالشيء الفخفخة. نتمشى في زقاق وفي زقاق القلعة. اوف، ولا هذا بينزل جوا يا ولد. ها؟ وين يروح هذا؟ اسمع الصوت. ذاك الباب أظن هنا الكنيسة تبعهم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. هذا قبر. هذا محنطين. هذا قبر الحقيقي لهاينريش مدري ايش اسمه هذا القيصر. شوف مخلي لك تمثال لكلبه وانه كلبه مدفون معاه هنا. لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. لا إله إلا الله. قد ما يكبرون وقد ما يتعظمون وقد ما يفكرون بالعظمة اللي بداخلهم، ألا والله إنهم كلهم صغار. القلعة من الخلف أنا بنظري الزيارة عادية جدا، يعني ما أراها أنه تستحق زيادة. ما أعرف بن عمر الثاني شو وضعك؟ والله شوف، هو بشكل عام انك تنظر الى تاريخهم يعني نوعا ما حلو. اما بالنسبه لهنا بشكل يعني باوروبا بالاخص تحديدا بالمانيا، يعني زياره ولا مكان يستحق زياره. يعني تيجي تروح انت تتونس اوكي، كله يستحق الزياره كمكان كاثار قديمه ها. اما بشكل عام يعني الالمان ما يسمحوا لك تصوير ممنوع. يعني تفوت تشوف انت بدك تتونس، بدك تنبسط، تاخذ راحتك. التصوير يا اخوان بألمانيا معاناة جدا كبيرة. بإذن الله التصوير القادم راح يكون أجمل وأفضل. الألمان صعبين التعامل مع الألمان صعب بشكل قوي جدا. يعني شعب التعامل والأخذ والعطاء بيناتهم صعب جدا.
ما تقدر تصور، كل مكان تروح ممنوع ممنوع ممنوع. رجال امن يعني 24 ساعه موجودين، السكيورتي يقول لك لا ولا ولا ولا، تفوت على اي مكان ممنوع تصوير. التصوير بألمانيا صعب جدا، لكن راح نحاول نطلع أفضل ما به. معاناة جدا بالتصوير يا إخوان، والله العظيم معاناة قوية بشكل مزعج ومؤذي، لكن بإذن الله مستمرين، والتصوير القادم بشكل يعني كبير جدا بإذن الله، بإذن وبشكل الله عز قوي وجل. جدا، وانتظرونا.